إن طبيعة الشربين العزيزة الجسد تمجدك بتسابيح لا تصمت، والسرافيم الحيوانات ذوات الستة الأجنحة يعلونك بأصوات لا تفتر، وجنود الملائكة كلهم يسبحونك بأصوات مثلثة التقديس، لأنك قبل الكون لم تزل أيها الآب، ولك ابنك نظيرك في عدم الابتداء. وبما أنك حامل الروح الحياة المساوي لك في الكرامات توضح أن الثالوث بلا انفصال. أيتها البتول الكل يخصها والدة الإله، ويا معاوني الكلمة وخدامه، ويا جميع صفوف الأنبياء والشهداء بما أن لكم الحياة الخالدة تشفعوا من أجل الكل بلا انقطاع، لأننا في الشدائد حاصلون، حتى إذا نجونا من ضرارة الخبيث نصرخ بتسابيح الملائكة قائلين: قدوس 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 يا مثلث التقديس.